السلام عليكم. هذا الكلام موجه للذكر ديال الراجل سلمى اللي ماتت بالعملية باش تنقص الوزن ديالها، وكانت هذه العملية هي السبب في الوفاة ديالها. انا لله وانا اليه راجعون. الله يرحمها ويرحم جميع اموات المسلمين. شكون اللي وصلها لهذا الشيء؟ شكون اللي كان سببها في عذابها؟ هو الذكر ديال راجلها. حاشا لله تكون راجل، حاشا لله تكون مغربي حر، حاشا لله تكون انسان طبيعي. انسان طبيعي راجل معنى الكلمة، مغربي حر، ما يمكنش يدير هذا الشيء يوصل لهاد الدناءة. انت في دماغك بوخرارب، في دماغك الوسخ، في دماغك غير الفلوس والدنيا. المراة ديالك سلمى الله يرحمها ماتت، جاتها موته ما تعذبتش الحمد لله، ولكن انت تكرفستي عليها، شوهتيها في جميع قنوات التواصل الاجتماعي، يعني غير باش توصل للهدف ديالك هي الشهرة والفلوس. زعما انت بطال ما كاينش بحالك، خصك توصل للعالمية، كل شيء يهضر عليك وكل شيء يصفق ليك. ولكن ما عرفتيش واحد الحاجة، بالله راه الدنيا كدور على اي واحد، على اي كلب كدور عليه الدورة. والمراة جاتها موته مستورة، ماتت ما تعذبتش المراة ديالك سلمى الله يرحمها، ولكن انت ان شاء الله غادي تتعذب في الدنيا. بقاش الفلوس كتمشي. شنو هي الفلوس؟ الفلوس هي مادة، هي مادة باش كنعيشوا بها. انت درتيها بالحرام، هادشي اللي كدير حرام. اللي كيبين مرته في بيت النعاس، يبينها في الصالون، يبينها في هادي، يبينها هنا عريانه. فين بغيتي توصل؟ بغيتي طير، بغيتي دير شي حاجة اللي ما كايناش على حساب وليه. المراة كتبقى غير وليه، ضحكتي عليها، تفليتي عليها، دورتي لها دماغها، وهذاك الشيء اللي كنت كدير معاك في الفيديوهات كان بسيف عليها، كانت مرغمه كترغمها باش دير معاك الفيديوهات. علاش؟ غير باش تشهر انت ودير الفلوس. الفلوس غتمشي يا حبيبي، ان شاء الله غادي يجيك نهار اللي غادي تتعذب فيه العذاب الاليم، غتعذب في الدنيا قبل الاخرة، لحقاش انت وصلتي لواحد الانحطاط اخلاقي كبير، وصلتي لواحد الشوهه، شوهتي راسك. ومني ماتت الله يرحمها مصور راسو portable شادو سلمى مرتي. شنو هاد الحمق؟ شنو هاد الهبال؟ شنو هاد التبرهيش فين وصلتي ليه؟ شنو هاد الشوهه؟ كتشوه غير راسك اصاحبي، الشوهه عالمية. يعني بينتي راسك ديوتي 200 مليون في المية ديوتي، والديوت هما كيديروش هادشي. النصارى اللي كنقول الكور، الكفار كاع الكفار ما تيديروش هادشي هذا، ما كيوصلوش لهذا الانحطاط اخلاقي ويديروا مع المراة ديالهم هادشي، يبينوها في الفيديوهات ويديروا هادشي على حساب الفلوس. ما كاينش، كاين بزاف ديال العرب مكلخين في الكلازه ديال مرتك. المراة ماتت هو خدام تيدير فيديوهات زعما كيبكي راه مألم عليها. هذاك الشيء راه باين غير تبريج، باين غير كتصطنع. هذاك الشيء كله مصطنع غير باش يشوفوك الناس زعما ويتعاطفوا معاك ويقولوا مسكين ماتت مرتو، والله القسم لا بقى فينا. شوف غير وجهك كي داير كي الشيطان، حاشا لله انت تكون وجه بشر. كاين اللي كنقولوا هذاك بحال الحيوان، انت ماشي بحال الحيوان. الحيوان راه حيوان كيدير خدمته، عايش، خلقو ربي عاطيه في شي حوايج كيديرهم في الحياة. انت انسان حيواني، ماشي بحال الحيوان، لا انسان حيواني. يعني الحيوان حسن منك نتايا. باش نقارنوا حيوان بحال دابا نقارنوا كلب معاك انت، الكلب راه حسن منك. حمار معاك انت، الحمار حسن منك. هاد الشوهه اللي داير في راسك، خرجتي على مرتك. مرتك راه جات الوقت ديال هاد الموت، ماتت الله يرحمها، داكشي كان سبب. ولكن ان شاء الله انت غادي تتعذب العذاب الاليم باذن الله. وهنا وانت والدنيا كدور ولا طور ربي في العمر، وان شاء الله وغندير عليك فيديو ونقول لك ها فين وصلتي. والفلوس غادي تسالى، الشهرة ما غاديش تبقى، وهذيك الحيوانات اللي كانوا كيتبعوك حتى هما ما يبقاوش يتبعوك، يولاو يتبعوا عاوتاني شي ديوتي واحد اخر، وهي غادية. يعني شكون اللي كيشهرك ويطلعك في اليوتيوب ويطلعك في هاد القنوات؟ كيطلعوك غير الديوت بحالك، غير المكلخين اللي منعدمي الوعي، الوعي ما عندهمش بحالك انت. انت ما واعيش اصاحبي، ما واعيش بشي حوايج في الدنيا. الدنيا راه ما دايما حتى الواحد، الدوام لله سبحانه وتعالى، واي واحد كدور عليه الدوره، وغتدور عليك الدورة دابا بصح ان شاء الله، وهنا وها انت، وغادي تكرفس في حياتك، حتى حاجة ما غادي تبقى. الفلوس اللي جمعتي بالحرام شي راه كديروا كله حرام في حرام، حرام في حرام، والحرام ما كيدومش، الحرام ما عمرو يدوم، وكيرجع على مولاه، كيرجع بالعذاب، وغادي تتعذب باذن الله. لحقاش انت ماشي راجل، انت ديوتي، انت عندك انحطاط اخلاقي، مكلخ، ما واعيش. شتي انت جميع الصفات الدنيئه مجموعة فيك انت، فهمتي؟ السي الذكر، ونعلة الله والملائكة والناس اجمعين عليك الى يوم الدين. والايام بيننا ان شاء الله، الايام غادي توري لك، الايام غادي تبين لك كل شيء ان شاء الله. وهنا وها انت، الى طول ربي في العمر ان شاء الله، العالم غادي تشفى فيك باذن الله على هادشي اللي درتو، غادي تندم، ولكن ما غتنفعكش حتى شي ندامه، يكون c'est trop tard خويا، مشى الحال فات. si ما رجعتيش دابا للطريق المستقيم واستغفرتي الله وحيدتي هاد الفيديوهات اللي مشوه المراة ديالك فيهم، ربي راه ما عمرو يغفر لك، وغادي تعيش العذاب باذن الله. دابا راك معذب نفسانيا، زعما راك مفطاح، زعما راك عايش فرحان، ما يمكنش تكون هنا قلبك عندك شي غمه، تكون عندك كتنعس ما كتنعسش مزيان، كتاكل ما كتاكلش مزيان، فين ما مشيتي للبلايص، واخا تمشي للبلايص الزوينة الواعره، ما عمرك تتمتع بها ولا تتمتع بحياتك ان شاء الله. يعني العذاب راك فيه. وخا الناس كيشوفوك زعما فرحان وكتبين للناس فرحان، ولكن انت لا، العكس صحيح. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.